قلت له بدك تكسر لي قلبي. قال لا تخافش ابصاش الفوق. مش معقول. قالت له تكسر لي قلبي انا بوصلش فوق. مش معقول يا خي جواد. وهيدا مرة تانية cadeau لكم golden buzzer. روح. ربيع الشعر، ربيع الشعر in the house. سمعوني الزقفة. ربيع، سريعين وحلوين واتكل على الله. كيف الطقس عندك؟ شتي وثلج. ثلج. قد ما بدك. انت فريا. حراج. حراجل، حراجل. حد فريا مثل بعضها، كلهم مثل بعض. مثل بعض. خبرني. قلت لي يا مرة بسترج اشلح قدام جوزي غير ما بده يعمل معي. قلت لها هينا انا بسترج التاوب قدامه. لا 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 لا، unbelievable يا خيي. 6 كلمات. قالت له ما بست، قالت له انا ما بسترجي اشلح قدام مرت قدام جوزي بصير بده. قالت له انا ما بسترجي اتاوب قدامه. 6 كلمات. اوف. ايه عمك طانيوس، ايه عمك طانيوس، ايه عمك طانيوس على الفالنتين كابس مع صاحبته. ايه. قلت له بدك تكسر لي قلبي. قال لها تخافش ابصاش الفوق. مش معقول. قالت له تكسر لي قلبي انا بوصلش فوق. مش معقول يا خي جواد. الواحد عنده ريحة. كثير سريعين وحلوين. الواحد عنده ريحة اجرين. بدي اتجوز وحدة عنده ريحة تم. ايه. قلت لها اما كل يوم بتفرش سنينك، اوعى. قلت له امه كل يوم بتغسل اجريك ما تعرفش فيك مرتك. تجوز وقطع له هونيك سنة مضيع كالسته الزلمة. قاعد عم ينبش بطخت مضيع الكالسي. ايه. شوي وصل على راس مرته ووعيت، قلت له ايش بيك يا رجال؟ قال لها بلعتي لي كالستي. لا لا تفه لا عم بلعتي لي ولا لا مش معقول. اخ على ربيع الشعر. 1 2 3 ربيع الشعر روح. وجع لي راسي. يلا اجى الوقت نستقبل اول ضيوف معنا بحلقة الليلة، واول ضيوف معنا بحلقة الليلة هن couple، اشهر couple اليوم على ال social media بدون منازع. ابو الجيك بدون منازع، هن couple مبدئيا بيتابعون العالم اكثر من 15 مليون متابع مجموعهم.